السلام عليكم ورحمة الله. كما راكم تشوفوا اليوم رانا في ولاية برج بوعريريج عند خونا حمزة، جبنا له الصالون كما راكم تشوفوا فيه pilote L، خرج ما شاء الله في bleu gauloise كما راكم تشوفوا فيه. demandé خونا حمزة في bleu gauloise، خدمة و finition اتقان. من الصالون قبل ما تدي نصوروا له، يزيد يوصل عندك للدار زيد يتصور. ها كما راكم تشوفوا la finition تاعو ما شاء الله. كما نقول لكم احنا اثاث مستقبل العلمة، ثقة وامانة مصداقية بمعنى اتم الكلمة، ماشي غير هكذا بالفم برك. هذا تاخونا حمزة من ولاية برج بوعريريج، قال نقولوا بالبركة عليه وربي يهنيه، والعقوبة جميع اللي مازالوا، والعقوبة لحوايج اخرين ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.